الو الو. العمى قلت صوت رجال. الو ولك مينك انت ولا؟ ولا شوف حبيبي، اذا عم تمزح ولا بنص اذنك، واذا عم تحكي جد ولا بنص عينك. خليني اشوفك بس لنفخ لك واجهتك تنفيخ، وغير لك الجنوطه، وركب لك سبيلر على رقبتك. خلاص ولك جحش، ولك مينك انت مين؟ ولك منين بتعرف ولا مرتي؟ إيه مو لا اعرف مين انت لحتى اعرف مين مرتك. بتعرفني ما هيك؟ انا ابو سلمى يا حقير. بتعرف مين ابو سلمى؟ اخلاقك وما تعيط. خرسي انت. ليك ولا قسما بالله بس تشوفك تخلي دمك يطلع نويفر من بلعومك، بس تخلص من هالكلب اللي جنبك. ويلي شو صار لك جنيت؟ طول بالك حبيبي، طول بالك ليطق لك عرق. ارفع الشراقه تبعك واهدى. ما تقلي ارفع الشراقه، ولك حظي تلعن لبي ولبيك يا ابن العكرو. ايه بس امسكك قسما بالله تنسك حليب برضعته. ولك مينو هذا؟ مينو هذا؟ ولك مينو هذا؟ شو؟ قال يا ماشي على رجليك ما بتعرف شو مقدر عليك. ويلي انا شبك شو صار لك؟ قلت هلا تركتك عاقل، شبك جنيت شو في؟ وما تغش بحالك كمان، ما تغش بحالك. مينو هالبغل اللي كنتي ما تحكي معه؟ قرد بغل مين اللي حكيته؟ ما حكيت حدا غير اخلاص تروح اعمل شعري عندها وطلع رقمها غلط. اخلاص؟ ولك هذه اسمها خيانة، هذه اسمها خيانة. ولك انا ابو سلمى وليد، ما عم تعرفي مين ابو سلمى؟ مين هذا يا بدك تقلي لي يا اما قسما بالله بغرقك بالبحر. ولي انا مين هذا؟ قرد شو بيعرفني مين هذا؟ انا بعرف والله العظيم دقيت لسمية بنت خالي، خدت مني رقم اخلاص اللي بعمل عندها شعري، واذا مالك مصدقني دق لسمية. سلام. بالله بدك دق لها لسمية، شو رايك اسالي لهالعالم الهوني؟ يا عالم يا عالم. هلق لا وين رحتي ولي؟ ولك انا ابو سلمى والله للعن ابو الحقراء. طول بالك حبيبي. التافهين. طول بالك حبيبي. لك ما شفتيهم؟ لك معلش هيك شغلة شباب هالايام، البصبصة والمسخرة. قال شو؟ قال عم يبصوا على لبسي، لبسي مو عاجبهم ولا حراستي مو عاجبتهم. ماشي الحال، بكره بحاسبهم بصير بايطاليا. هلا كل اللي صار لانه عم يبصبصوا على لبسك وعلى لعبك؟ إيه لا تواخذنا حبيبي. لكن على شو؟ ما بعرف ما بعرف، سلامتك، انا رايحة لعند عواطف خاطرة. الله معك. نعم ماشي الحال، بكره بصير بايطاليا. والله ليشتهوا صورة مني ماني متصور معهم. طالعة ريحته مو مشكلة. أهلين عن طاقين. يا أهلين، الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافية. ما تخونيني يا خاينة، والله ما بعرف دخيلك. ويني لعنة الله على روحك. ما تخونيني، ما تخبي، دخيلك دخيلك، ما تخبي لسه، ما تخبي. تعالي قالوا لي والله ما بعرفه، والله بعمري ما شفته. لسه ما تكذبي، ما تكذبي لسه. ولك أنا أبو سلمى، ولك أنا أبو سلمى، العالم بترجف مني وأنت ما تخونيني. قسما بالله بأذبحك وبيني ذابحك غير على البلوعة، بس قبل ما أذبحك بدي جيبه وواجهك فيه. مين هو؟ مين هو؟ اي والله والله ما بعرفه، والله والله ما بعرفه. تعي اشبع منك هلا. والله ما عمري ما شفته. ولك انت نسيتي كيف قاتلت الضيعة كلها ورجعتها مشان تاخذي. ولك نسيتي وقت كنا نقعد بضوء القمر وقلك بيوت العتابة. ولك نسيتي، نسيتي وقت كنت راكبك على الموتور وراي واخذك مشاوي. لك والله بعمري ما نسيت، والله بحبك قد الدنيا، بس والله العظيم ما بعرفه، عمري ما شفته. ليش مالك بتصدقني؟ ولك كذابة كذابة، ولك خاينة ولي. والله ليك شايفتي لهالموبايل؟ هذا الموبايل يلي بدي اجيبه لاخرتك. ها خاينة. الله يلعن بي الساعة اللي بدي اعمل فيها شغلة. نقينا المرعى علقنا بمصيبة. شه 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 شه. وبعدين معك يا اخي انت، شو العالم دبان قدامك؟ مرحبا خيي. مين حضرتك كمان؟ انا اللي دقيت لك الصبح وطلع الرقم غلط. انت صالحة؟ ايه خيي انا، الله يخليك تعال فهمه لجوزي، شاف الرقم وفكر انه في شيء بيني وبينك، تعال فهمه اني بعرفك وبعمري ما شفتك. يعني جوزك اللي حكى معي؟ لك ايه هو اللي حكى، بس ما مصدقني، قال بده يذبحني، والله العظيم بيعملها. الله يوفقك ببوس جرياتك، تعال فهمه، فهمه اني بعمري بحياتي ما لمحتك ولا بعرفك ودقيت لك بالغلط. استغفر الله العظيم. لعيونك اختي لعيونك، انا ما بيهون علي بنوم. اعطيني عنوانك لقلك، اعطيني العنوان. ايه عرفته. ايه هي الله يخليك لا تتاخر.